منو بحالنا احنا المساكين، احنا المحدنا المدري منين، ومن يسهل علينا لما نغيب؟ منه بحالنا حتى لو غيابي يطول سنين. خلصنا عمرنا بالمحطات، سفر وبيوتنا سطوح الفراقين، مرسومة بجلدنا ذيك الانياب، الجرح لو طاب هم يتركني ياشين. وين اهلي علي ما دقوا الباب، ترى صحت عليلة وقلبه مو زين، من اهل الله بعدنا وناس طيبين، ومكتوبة بجناسينا غريبين.